نفسي من الحزن، أقمني حسب كلامك. امسك فيه ولا تتركه، وامسك في وعده ليك. مهما كان حزنك وتعبك سيقيمك، ولن يتركك فيما أنت تعانيه. كل آلة صورت ضدك لا تنجح، وهذا هو وعد اليوم، إن كل آلة وجهت نحوك، وكل لسان قائم عليك، وكل شخص واقف ضدك لا ينجح أبدا، لأنه يوصي ملائكته لكي يحفظوك ويدافعوا عنك ويتصدوا لكل خطة شريرة ضدك. لذلك اطمئن، الرب معك، وسيحول كل حرب إلى بركات. الساكن في ستر العلي في ظل القدير يبيت. داود بيقول إن الإنسان اللي بيعيش مع ربنا بيعيش في حماية دايما. ربنا زي البيت اللي بعيش فيه مطمن. ربنا هو مكان راحتي وحمايتي، مش ممكن أخاف من خطر أو مرض. يا رب، شكرا لأنك بتحميني وبترعاني كل يوم، وكل ما تتمناه مني أفعله لك. أنا لسه مصدق فيك يا رب، لسه برغم اللخبطة واثق في وعودك. وأما منتظر الرب فيجددون قوة، يرفعون أجنحة كالنسور، يركضون ولا يتعبون، يمشون ولا يعيون. يا رب، جاي بصلي لك تيجي تجدد قوتي، وطول الوقت أرفع عيني عليك وانتظرك. أنا مستنيك أنت وحدك. ها أنا ذا صانع أمرا جديدا، الآن ينبت، ألا تعرفونه؟ أجعل في البرية طريقا، في القفر أنهارا. ثق أنه صانع أمرا جديدا لا تتوقعه. ها يد الرب تعمل في حياتك، فهو صانع أمرا جديدا لا تفهمه الآن، ولكنك ستفهمه فيما بعد.